الحب ولا التعلق؟ وإزاي تعرف الشخص الصح من الغلط؟ خلينا نقول الحقيقة من الآخر. مش كل اللي يقولك بحبك فعلا بيحبك، ومش كل اللي بيعاملك ببرود معناه إنه ما بيحبكش. الحكاية أعقد من كده بكتير، ووراها علم نفس كامل بيتكلم عن أنماط التعلق. العلم بيقول إن كل واحد فينا بيتعلق بطريقة مختلفة حسب اللي عاشه وهو صغير. في 4 أنماط عيسية. النمط الآمن، وده الشخص اللي بيحب بثقة، بيحس بالأمان في العلاقة وما بيخافش الفقد. النمط القلق، ده دايما قلقان إن اللي قدامه هيسيبه، بيحتاج تطمين طول الوقت، ولو مفيش اهتمام بيحس إنه مرفوض. النمط المتجنب، ده اللي بيخاف يقرب، يخاف يرتبط قوي، لأنه تعود إن القرب مؤلم أو بيخنقه. النمط المختلط، جواه صراع بين القرب والهروب، عايز يحب ويتحب، بس أول ما العلاقة تقرب بزيادة يخاف ويتراجع. لو بصيت كويس هتلاقي نفسك في واحد من دول. ولو العلاقة بين 2 من نوعين مختلفين، الدنيا بتولع. مثلا لو واحد قلق وواحد متجنب، الأول بيجري عشان يقرب والتاني بيهرب عشان يحافظ على نفسه، والنتيجة لعبة شد وجذب ما فيهاش راحة. بس السؤال اللي فعلا يهمنا هنا، إزاي تعرف العلاقة اللي انت فيها دي حب ولا تعلق؟ بص، لو العلاقة بتخليك تبقى قلقان طول الوقت، لو وجود الشخص بيطمنك مؤقت بس غيابه بيكسرك، لو دايما بتفكر تعمل ايه عشان يفضل موجود، ولو لما تزعل بتحس انك مفيش ليك قيمة، يبقى ده تعلق مش حب. لكن لو وجود الشخص بيخليك تهدى مش تتوتر، بيشجعك على تطوير نفسك مش يعزلك، بيخليك تكون على طبيعتك مش دايما خايف تغلط، يبقى ده حب حقيقي. الحب مش بيستهلكك، الحب بيريحك. وساعات بتفتكر إن الشخص اللي بيروح منك هو الصح، بس الحقيقة إن اللي مشي هو اللي خلاك تشوف إنك محتاج تتعلم تحب نفسك الأول. وده الدرس اللي بيهرب منه أغلب الناس، إنك قبل ما تدور على الشخص الصح لازم تكون أنت الشخص الصح لنفسك. تعال نكون صراحة، في سن المراهقة بنغلط كتير لأننا بندخل العلاقة وإحنا مش عارفين إحنا مين. بندخلها عشان نلاقي نفسنا جوه حد تاني، بس المفاجأة إنك مش هتلاقي نفسك جوه أي علاقة، هتلاقيها بس لما تبطل تهرب من وحدتك وتبدأ تعرف قيمتك لوحدك. وعشان كده أهم خطوة إنك تتعلم تفصل بين الحب والاحتياج. الاحتياج بيقولك أنا محتاجك عشان أكون بخير، لكن الحب بيقولك أنا بخير وعشان كده اخترتك تشاركني الحياة. شايف الفرق؟ الأول ضعف، التاني وعي. وعايز أقولك على سر صغير، الشخص الصح مش هو اللي يخليك تنبهر بيه، لكن اللي وجوده يخليك تكون في سلام، اللي لما تتكلم معاه تحس إنك مفهوم، مش اللي يدور لك على غلطة، اللي يطمنك من غير ما تضطلي تشرح. ده الشخص اللي الحب معاه بيبقى راحة مش معركة. وفي الآخر، العلاقة الصح مش اللي ما فيهاش مشاكل، لكن اللي فيها نضوج كفاية إنكم تحلوا المشاكل بدل ما تهربوا منها. مش لازم تكونوا شبه بعض في كل حاجة، لكن لازم تكونوا متفقين في الاتجاه اللي فيه أمان، احترام ونمو، مش وجع.